Non. السلام عليكم البنات، de retour، re مرحبا بكم toujours عند مدام بريستيج، live تاع الملايه، ملايه قطيفة وملايه la soie. راني دايرت لكم موديل genre حبه قطيفة حبه la soie هكا باش اللي خاصها القطيفه و elle est intéressée تلقى ce qu'elle cherche، واللي ثاني تحوس على la soie تشوف صوالحها باللي راه كاين les modèles وتخير على حسب le goût تاعها. هاد الملايه البنات تاع عيد collection 2023، كالعادة كنت عارفين بلي اختكم elle est bien branchée. طلعونا في ال live الشيرات. طاقوا صحاباتكم البنات ولا خواتاتكم ولا vos cousines. قبل ما طاقوا البنات ديروا arobase قبل الاسم، لا خاطر شكون ما ديرش arobase ما غاديش يخرج لها ال tag بلي tu l'as taguée. طلعونا ال live البنات، partage partage les partages. واش طلعوا لي les commentaires، ديروا تشوفوا les j'aime البنات. هادي دبي، non هادي تاع الترك، هادي ترك خادمين style دبي. البنات راني نشوف فيكم بلي راكم طاقو، كي طاقو ديروا arobase بعد كي نكمل الاسم تاع اللي راكي طاقي فيها باش يخرج عندها بلي طاقيتيها. نموت عليك حبيبتي، اماني بالله انا ثاني نموت عليك اختي. سلام يا زين اولادي جناتي، كي راكي عمري ça va ما شاء الله. شكرا البنات طلعوا لنا ال live، vraiment راه هاود بزاف، راه vraiment يا شوفوا les détails البنات، بارطاجوا ال live خواتاتي. ما شاء الله عندكم اسعار غالية بزاف وعندنا سلعه شابه بزاف، واحد الحاجة شابه تجي غالية. شعرك راه محروق بزاف، خاطيك شعري انا ماشي نوري لك في شعري، انا نوري لك في la robe اللي هي في la robe ولا في الملايه ولا في l'article، ما تعلقوش عليا انا parce que شفت بزاف الناس يخلوا الحاجة اللي راني ندير عليها ال live المحتوى ويروحوا لحاجة خاطيتها. خاطي شعري محروق، انا محروقة، انا معوقه. شوفي في l'article، ساعدتك مرحبا، ما ساعدتكش اختي ما تبلوكيهاش، نخليها ما تعاودش، الا عاودت عندها. واو ما شاء الله شكرا. شوفوا البنات les détails. Bon البنات هذه تتبلع بلا ceinture بلا fermeture وفيها الحزام تاعها بالشبوبات كما راكم تشوفوا. نوريكم ثاني les détails تاع الشبوبات، يديها ثاني ب les strass موديل فيرزاتشي. شوفوا البنات كي من تحت جاي معمر وتقدري تلبسيها تاع عيد parce que قطيفتها اصلا جاية خفيفة، قطيفة ماشي هذيك القطيفه الغليظة هذيك اللي جاية كيما حنا نقولوا واقفة، جاية ما كيف جاية غليظة، نتوما كاع تعرفوا القطيفه الغليظة هذه non، هذه جاية tissu تاعها خفيف وجاي الاستيك شوية، جاية تقدري تلبسيها même في الربيع parce que الربيع déjà يكون بارد، يكون نصه بارد ونصه حامي، تما تقدروا تلبسوها في الربيع وتبقى لكم العام الجاي parce que السلعة qualité ما شاء الله، حاجة premier choix تقعد لك ما تخسريش فيها، وحاجه تشريها c'est vrai ب un prix غالي على حاجة la bataille ولا حاجة deuxième choix ولا troisième choix، mais كي تغسليها وتعاودي تلقيها مازالت جديدة تفهمي علاه مليحة la qualité. La qualité غسلي وعاودي ولبسي تلقيها غير هي هي. هذا هو الحاجة الشابة كي تشري حاجة premier choix، mais كي تشري حاجة deuxième choix ولا troisième choix خسارة الدراهم، تلبسيها خطره تغسليها deux fois trois fois صاي تولي كي جفافه وال tissu كاع يترحرح ويولي هكا يتكسر، المهم تولي catastrophe، les strass يطيروا كارثة. راكم تعرفوا déjà sûrement حنا كاع صار لنا des expériences كيما هكا في الحياة، تشري حاجة تعجبك النهار الاول كاع النهار الاول يكونوا جدد ولو cinquième choix، كي تشوفيها النهار الاول تبان لك حاجة شابه في الغسيل ولا تلبسي كاع تروح لك وضيعه الدراهم. تما انا ننصح خواتاتي لمي même اللي ما عندهاش لمي وشري حاجة شابه تقعد لك وتبقى لك. او هادي تحبل امري تاج ربي يحفظك معنا والله غير هدرتك تهبل. سيرين نموت عليك حبيبتي. Prix au privé الله يبارك، الله يبارك فيكم قشك طاب نموت عليك. منال كاع هادو الترك non اللي ترك غير هادي، كي نوصل تاع الترك نقول بلي تاع الترك، تاع دبي نقول لكم تاع دبي. Top bonsoir merci. شيرات كي طاقو صحاباتكم ديروا arobase قبل connexion ناقصه نيشان حبيبتي. واه les commentaires des fois راهم يبلوكو لي انا مانيش نقرا، des fois راهم يتبلوكو les commentaires. ربي حقروها مسكينه. منال البدعية الكاشمير نقصينا، ما عنديش كاشمير باقي غير حبيبات غير كالكم. انا قلبي راه طب شكرا البنات. غادي نروح نبدل لكم موديل واحد اخر ونعاود نولي abonnez دعمونا ب les partages live vraiment راه هاود بزاف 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 اكثر من اللي تخيلوا. Mais معليش، غادي نخلي live enregistré، donc même الا ما راهش طالع غادي يقعد enregistré، الناس تجي تفرجها من ورا. اللي عجبتها كاش حاجة عندنا مرحبا بها عند اختها مدام بريستيج. تبغي تجو الحانوت مرحبا، ولا اللي تبغي دير commande ديرها في الميسنجر، مرحبا بالجميع. غادي نعاودو لك كيف. بصحتك حبيبه مادلين، بصحتك الجلابه. منال بصح هذا كيفاش نعرف بلي premier choix؟ كيفاش تعرف؟ العين تبان، tissu يبان بلي la soie تيبان تاع مرا، ما تلقيش فيها les défauts، تلقي les هادو les pierres de cristal تاع الزجاج ماشي تاع بلاستيك، تبان متقونه، حاجة تبان في الرفده تعرفيها est-ce que نديرها ولا لا. C'est vrai le troisième choix يكون شباب النهار الاول، mais tu trouves plein de défauts. اي راح كوك. كاين بدعية marocaine قطيفه، oui راه كاين باقي quelques. اي راح نشوف كوكا. OK، كاين les caftans simples ثاني velours. كيف هاي بزوج تليفون. Bon البنات، عاود وليت لكم لل chauve-souris. راني ندير لكم modèle chauve-souris، modèle ماشي chauve-souris. بالنسبة للعراضات الكاملات المكمولات الوفيات اللي يكون ستروا روحهم، même وحده تكون دايرة جلباب، تكون راجلها دايرة جلباب ولا هي باغية جلباب، هذه راها مستورة بزاف. شوفوا قداه وافيه وعريضه، شوفوا البنات جاية وافيه، تلبسيها تسترك كاع de A à Z. Surtout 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 راه جاي رمضان، انا وحده من الناس في رمضان نلبس غير ال chauve-souris كيما هكا. راكم تعرفوا الواحد كيما يقول لك السترة مليحة في رمضان، انا نخرج غير بهادو. Non seulement جاية خفيفه، non seulement جاية pratique ومستوره و simple كيما هذا الموديل جاي ton sur ton. شوفوا البنات les détails تاعها de plus près، هذا ton sur ton جاي معمر بصح شعله تاع عمارة، جاي ماشي tape-à-l'œil، جاي simple. بالنسبة للي يبغوا la simplicité. شحال دارت الملايه؟ Les prix au privé حبيبتي. مانا خلي لي بدعية تاع خميسات اختي. وين ها يوسف؟ صبحتي لنا في ال privé حبيبه، ما شاء الله عليك حبيبتي، ربي يحفظك. قشها الله يبارك، شري ما تندميش. شكرا سيري، ربي يحفظك. سيري انت تاع بالعباس حبيبتي ياكي top ما شاء الله. شكرا. كاين بدعية marocaine قطيفة oui انت والله اختي راهم غايرين منك انتي fort، ربي يحفظك عمري. كاين بدعية marocaine قطيفة، كاين جلابه جاتني fort عمري. بصحتك مادلين، بصحتك عمري، تلبسيها بالصحة. كيف ندير نعرف بلي premier choix؟ اني فهمتك ما شاء الله اختي، شكرا. بريستيج والحقره هكاك. طب ربي يحفظك. Bon هذه تاع دبي الشيرات. سلام، مرحبا بكم. قشها من الروعة، ربي يحفظها، ربي يعطيك الخير. La classe عندها كل شيء fort ما شاء الله. شكرا كبير بغيتي، ربي يحفظك عمري. Je t'adore. البنات باش ما نطولش ثاني على خواتاتي، قريت شوية تاع les commentaires. Merci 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 beaucoup énormément على هادو les commentaires اللي كديروا لي فيهم. اي كلمة طيبة قلتوها لي دخلت في قلبي وعطاتني طاقة ايجابية، ربي يجازيكم ونخلفها لكم بالمثل الثاني. انا نبغيكم بزاف بزاف، والمنتقدين والمنتقدات انا خاطيني كيما نقول لكم، عدوني بلي انا مانكا، انا غير نلبس. شوفوا فيا اش شوفوا فيا نفس حاجة واحدة اخرى خاطر. OK البنات، هكا باش نتفاهموا ونقعدوا كاع حباب، parce que صفحتنا انا je suis pas influenceuse باش نقبل منكم الانتقاد ودرتي شعرك ودرتي كراعك ودرتي منا. انا مانيش influenceuse، مانيش نجي نحكي لكم حياتي personnelle، donc حاجة تاعي انا ما تدخلونيش فيها. شوفوني على اساس واش راني نقدم لكم، ومرحبا بكم كاع خواتاتي، نبغيكم في الله. J'arrive avec un autre modèle. مانا راه déjà 23، راه déjà 23. 12. صح ما عنديش. واني نقرا. الله يبارك، روعه روعه ما شاء الله. تبيعوا détail برك ولا جملة ثانية؟ كاين quelques articles نبيعوا فيهم normal بالجملة. هو هذاك. ما همشي طلعوا لي les commentaires مني. بارطاجونا ال live شيرات parce que راه يطيح. ديروا التوصيل oui 58 ولاية. C'est bon. Oui. حبيتو الشيرات؟ حبيتو؟ قولوا لي هذا حبيتو. شوفوا معايا les détails، قولوا لنا رايكم في السلعة bien sûr. كيكا حتى يقفل 0% روحو نقعدوا معاكم، ما نسمحوش في حبابنا حنايا. شعال تاع chauve-souris؟ Les prix c'est au privé. ليلى حبيبتي، سلام سلام ورحمة الله. عندها الصح حبيبتي، ما ديريش على les commentaires ماشي ملاح. خدموا خدمتكم حبيبتي، ربي يرزقكم وانتوما top و classe. ربي يحفظك، الله يعطيك الخير ماما رؤية، الله يحفظ لك رؤية ma chérie. شحال تبيعوا فيها هذه؟ تغرمت بها sur commande كيف دا. مرحبا بك عمري. Les prix في المعقول، les prix كيما نقول لكم على حسب la qualité. انا bien sûr نجيب qualité supérieure، و bien sûr كيما حنا نقولوا الواحد يراعي. حنا كي رانا نجيبو سلعه déjà نجيبوها بالغلا، déjà نشروها transfert تاع الدراهم. كي نديرو transfert تاع الدراهم par exemple الى l'euro مثلا راه يدير 21.50 هنا، حنا كي نبدلوه ب 21.8، ب 22.8 pardon، زيادة. Imaginez-vous ونزيدو نشحنوها، والشحن تاعها بالكابا نخلصو بالكيلو، زيد فايدتنا حنايا. حنا عندنا les charges، عندنا كريات الحانوت، عندنا خلصو زوج تاع les vendeuses، عندنا زوج تاع les admins. تما راهو حنا ما راناش ندو اكثر من حقنا، حنا ندو الا حقنا. و bien sûr رانا نخدمو باش ندو فايده، c'est logique، ما راناش نخدمو باش نطيحو في راس مالنا ونتعبو باطل. تما نتوما تاني البنات كي تشرو حاجة qualité، الا عندك جهدها مرحبا بك، وإلا ما عندكش جهدها ربي يرزقك ان شاء الله. واش شري كيما حنا نقولوا غير على حسابك، الحج بالطاقة. D'accord. نشوف des fois واحد les commentaires غالي منا، حنا ما راناش نخرجوا، حنا نديرو غير على حساب حقنا. ومرحبا بكم كاع اللي عندها الطاقة وعندها الجهد باش تجي تشري حاجة شابه وتقلش روحها، مرحبا بها عند اختها مدام بريستيج. نقولوا في الموضوع تاعنا هذه الملاحظة كنت باغي نديرها ça fait longtemps وجات l'occasion باش نقولها لكم. Voilà البنات، نعاودو نقولو هذا موديل تاع دبي عطيفه، modèle indémodable شباب بزاف، حاجة classe luxe تقدري تخرجي بها همه ولا عرضه ولا جاية هميه، en même temps pas trop trop chargée، ماشي مبلغه غير تنفذ. موديل هذا تاع دبي فيه الحزام وفيهم les foulards، فيهم oui très bien كاع les modèles اللي ورينا تاع دبي فيهم les foulards، تاع ترك لا. D'accord شيرات كاع les modèles اللي قلت لهم تاع دبي كاع تاع دبي وكاع فيهم خمارهم، وتاع الترك كيما اللي لبست هذه تاع فيرزاتشي ما فيهاش خمارها. Voilà ما نطولش على خواتاتي، غادي نروح نلبس لكم un autre modèle في la soirée، نعاود نولي قارعوا لاختكم. مرحبا بكم كاع وميرسي للدعم. ربي يبارك، تعجبني بزاف حوايجك ما شاء الله، ربي يوفقك. سهام مصطيف، صحة رمضانك مسبقا. Merci beaucoup حبيبه، مرحبا بك. فيهاش هذه كدير؟ من عندك les caftans في الدار؟ راه كاين les caftans، دوك نديرو عليهم live هاد الايامات ان شاء الله. وا نديرو عليهم live ان شاء الله هاد الايام. راها هذا même مع اللي فيهم ال doré. هذا ما يجي مع كلشي. كيف يدخلوا؟ شوفوا البنات هذا الموديل مشباب بزاف ومطرطق. ايش هذا؟ شي طلعوا لنا ال live، الله يرضي عليكم، parce que vraiment راه مبلوكي، ما كانش les commentaires، ما كانش les réactions بزاف. كيفاش نتصل باش نشري؟ اتصلي بينا في الرقم تاعنا، مرحبا بك، ولا تواصلي معنا في الميسنجر، رانا دايرين les admins نردو. مرحبا بكم كاع خواتاتي. كاين توصيل الى فرنسا، كاين partout dans le monde. كيكا عبير ما شاء الله عليكم، معاملة في القمه. ام ريتاج الله يعطيك الخير، مرحبا بكم، ça fait plaisir. Normalement نبدل لكم ال sabot parce que حاله بال doré، mais bon. شوفوا ضربوا النح. شوفوا البنات chargée تاني في ظهرها. فيها des faux plis ب les strass، on dirait que فيها زعما les plis، mais هادو c'est pas des plis، غير les strass راسمينهم بهاد la façon. هادي شابه بزاف، هميه وتقدروا تعيدوا بها normal. شوفوا البنات، تلبسيها بالحزام ولا بلا حزام comme tu veux، au choix. فيها col officier et la braguette. C'est bon شيرات، شفتوا les détails؟ Les manches تاعها cloche chargées كاع recto verso، شابه بالبزاف وهمية. وراها يوسف سعيداني، هذه تاع ترك، هذه ملايه تركيه، d'accord؟ اللي تاع الترك ما يجيش فيها الخمار تاعها باش هكا نكونوا متفاهمين. ثم نعطوكم des foulards من عندنا، الا كان عندنا بزيادة نمدوا لخواتاتنا، ماشي مشكلة كاع، ما نعزو فيكم حتى حاجه. مرحبا بخواتاتي، راكم في حانوتكم، مرحبا بالجميع. Voilà البنات، هذا الموديل طلع شوية على هنايا. وا Voilà شريت هذا الموديل bien détaillé، قلت لكم فيه col officier باش تكونوا متفاهمين، parce que des fois كي كراها sur التليفون ال col ما راهش يبان. Des fois كديري هكا نخاف. معليش كي نكونوا دايرة جو ثاني. C'est bon البنات، راح نبدل لكم، نلبس لكم un autre modèle ونعاود نولي. دعمونا ب les partages s'il vous plaît، parce que ال live راه هاود بالبزاف. Des fois la page تاعي خطا خطا تبدا تبهلل، مش عارفه ال réseau، je sais pas signal. المهم نتوما تدعموا خصكم ب les partages وب les tags وب les cœurs. دوك نعاود نولي لكم. بن 3D صح، باش نقول لك تاع 3D هذيك. دايما ماشي دايما. درت mute غلطه، دروك هذاك شفت. علاش تقدري ديري تهضري معاهم؟ ها غلطه غلطه، ماشي دايما. ايه اذا كان سلعه دروك هكا رمضان كيفاه؟ Bon هنا toujours عندنا سلعه top ما شاء الله. نيشان كاينه. ما تعرفيش تياتي ولا الحانوت. مفيدة نسمع عليك. وين تزيد تدخل جلابه؟ جلابه راه عندنا، راه كاين les modèles perlage وكاين les modèles simples ثاني. تفرجي ال live تاع البارح، sinon راه كاين des modèles اخرين ما وريناهمش في ال live، بالك هاد الايامات نعاودو نديرو live عليهم ان شاء الله. تبا ندمتي ندمت جلابه. عرفتي جبتي لي orange، انت قلتي لي. شوفوا البنات، هذا الموديل تاع قطيفة، ندير لكم موديل قطيفة، modèle la soie، modèle قطيفه، modèle la soie، هكا باش اي وحده خصها قطيفة تجي تفضل معنا. راه كاين les modèles ما شاء الله شابين. شوفوا les détails تاعهم de plus près. هادي نعيطوا له موديل 3D parce que فيه هاد les fleurs خارجين. واش راكم تقولوا لنا؟ شحال ملايات au privé البنات. Souliers avec جلابه وينتا حطينا جلابه لينا ستور في ال live اللي قبل هذا. ما شاء الله شكرا. شو ولا درتي live بلا بيا ساره ولا الاخرى؟ ساره مالك انت كنتي absente، كنتي هاك وهاك les lives الاخرين جايفك. إلا السلام عليكم، السلام ورحمة الله. لا حوايج كاع يهبلوا اختي، مازال ان شاء الله نتعامل معاك. زيزي نور مرحبا بك، تشرفني بزاف باش تعاملوا معايا، ça fait plaisir ومرحبا كاع بخواتاتي. معناها هذاك سموه col officier راه tendance على حساب les modèles تاعك، ربي يخليك عمري تاج واحد تاع col officier. معناها les souliers ورينا les sabots pas les souliers. المحل في العقيد en face Palais d'Or exactement. كاين توصيل باري، كاين ma chérie oui. Bon البنات غادي تشوفوا très bien. Bon البنات، هاد ال live راني دايرة تاع الملايه، عندي بزاف بزاف les sabots pas les souliers، les souliers ماشي وقتهم، عندنا بزاف les sabots اللي يجوا مع الملايات. نقدر نلبس لكم مع كل modèle un sabot compatible، بصح problème c'est que جايين la semelle تاعهم ولا le talon جاي قصير ما يوقفنيش، فهمتوا؟ انا شوية سمينه. تما نزلوني نبان مدبزه، فاهمه؟ هي لا نلبس حاجة عالية باش توقفني، هذه هي. sinon غادي ندير لكم وينتا غدوه après-demain غادي نعاود ندير لكم live تاع les sabots، شرح باقي لنا هكا. اللي بغات توخر حاجة تاع العيد، les sabots modèle unique، شو modèle unique، حاجة شابه بزاف و qualité vraiment. كومباروها مع اللي راهم يدوروا برا. انا la qualité تاعي sabot كي نجيبها sabot متقون. انا ما نخدمش qualité هذيك الناقصة اللي منقصين منها 15 دولار ولا 10 دولار دايرينها solde. انا نخدم la tendance، حاجة كي تخرج نشريها، ماشي قالوا لهم يسولدوها ونجيبها لكم حتى اللي تبوعوا حتى اللي انا موديل نجيب لكم غير top وحاجه finition كي تجو remarquer السلعه، و bien sûr ال prix على حساب la qualité. تبغوا تاني نجيب لكم حاجة deuxième choix، نجيب لكم avec des prix كيما راكم متخيلين، بصح من بعد كي ما تلومونيش قطع لي فيه الكولا فيه من فيه هنا. انا واحدة من الناس ما تشرفنيش نخدم ديك ال qualité مثالي، ماذا بيا نجيب حاجة غالية وشابون تغليها كي تلبسي وتعاودي تقعد لك تراحمي عليا. وهذه هي البنات. غادي نروح نلبس لكم un autre modèle تاع la soie. اللي عجبتها كاش حاجة دير ليا غير capture. باش نكون خاص درتي الاخر كيفاش non. You prefer? بنت لي the same thing. شكون؟ بالفلاش تبان غير وديك العادة. لا بالفلاش خير. البنات غادي نروح نلبس لكم حاجة واحدة. c'est vrai la brillance بان خير. غادي نروح نلبس لكم حاجة واحدة اخرى خواتاتي ونعاود نولي لكم. قارعوا لنا، دعمونا بال partage، ال live غادي يكون enregistré، donc لا بغات ما طلعش دروك راه مبلوك شوية، بصح من بعد كاين وتفرجوه à l'aise. à tout de suite خواتاتي، قارعوا لي ما تسمحوا لا هكذا. وين البلاصة؟ عقيد لطفي en face Palais d'Or، وكاين la livraison 58 ولاية، نبعثوا لكم à domicile. هذه تحفة، merci beaucoup ميشكا لولا، هذه تهبل. سيداني يوسف كلشي عاجبك الله يبارك. تحفة، merci beaucoup نينا. رقم الهاتف راه كاين في la page. sinon 05 40 47 18. نقولي لوحده من les admins. كتبيه. شحال قولي لي؟ كتبيه انت épinglé، ديري orange. راها كاتبه déjà بصح ماشي هو فيها بغوش تلقيه في الزوجين، راهم في بورصة noire. البنات اللي غادي نلبسها اللي وخرتيها لداخل. موديل خطير. ال numéro لا 05 40 47 18 52. 40 47 18 52. خفينا شوية عربي تبدا شيرات موديل تاع دروك اروع ما يكون. هذا اللي ما تشريش العيد راها مراطيه، هذا غير تاع عيد وتاع عديان شيرات، هذا تاع عيد وتاع les ennemis. راكم شايفين هنا في ال col كوك. لا دايرين هنا. ها si هنا انت وين قلعتيه؟ كيف كيف تهبل، merci beaucoup. بارطاجونا ال live شيرات، طاقو صحاباتكم في ال live، tes cousines. خلاص حبيبي، bisous pour منال et toi كيكا، merci beaucoup لورين. épinglé تيه c'est bon. هذاك كامل اللي صافي بلوكيه. c'est bon. خاصك كيك. ها خاصني فاين. oui c'est bon. غوص على الشيرات، راني وليت هاني جيت نورت البيت. الشيرات تاع 3D عجبتها. ليا هاد التحفة، راكم تشوفوا ولا ما راكوش تشوفوا؟ تحفة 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 بمعنى الكلمه. ما صورناهمش الله غالب الوقت ما كانش، حنا السلعة دخلنا في وقتها. اللي جو عندنا للمحل راهم شايفين. باللي رانا حاطينها، mais الوقت ما كانش باش نتصور لكم بها. جا وقتها ونتصور لكم بها، ومازال العيد ومازال الحال، وتشوفوا خواتاتي تلبسوا من عند مدام بريستيج. مرحبا بكم كاع كاع كاع، عندنا غير top. OK البنات، وعندنا سلعه غير top. شراكم تقولوا لي؟ فيها une broche هنا. يا ودي منال، السلعة تاعك كاع خطيره، نموت عليك حبيبتي، ربي يخليك. حوجي انا كي نبغي منوله كي تهضر، نموت عليك chérie ماريا la rose، ربي يحفظك حبيبتي، الله يعطيك الخير، تبغيك الجنة ان شاء الله. كم بدعية تقييمه تاع العيد؟ les prix c'est au privé حبيبتي. كوك الملايه اللي فاتت فور، خليني وحده. يا سعيده، انت من في الدار صاحبي، انتي كما في الدار. Bonsoir ma belle، toujours classe حبيبتي، bisous pour منال et toi كيكا. لورين، ربي يحفظك، الله يعطيك الخير عمري، bisous pour toi تاني و les enfants. واو، y a pas mieux que la simplicité. شهرة، c'est beau. انا وحده من الناس نبغي la simplicité، mais des fois حاجة هكا فيها ال bling bling ولا تاني ça fait beau، وتاع مناسبتها تاني. الواحد ماشي يخرج يدير ال marché بحاجة bling bling ولا pas. هذه عندها همتها وعندها خرجتها وعندها la classe تاعها وعندها مواليها اللي تروحي عندها بيهم، و tu m'as compris normalement، راكي عارفه شنو نقول. هذه نيشان تاع ديانز غليتي حيا ليا صاي la classe عمري تاج، يسلمك عمري. البنات، هذه deux pièces، فيها هذه اللي راني لابستها الفوقا كي كارديغان، هذه فيها une broche هنايا شغل تبلعيها بها هاد ال broche، وفيها le fond de robe تاعها تاني جاي هنا décolleté. le fond de robe تلبسيه من تحت وتزيدي هذه كي الجيلي ويقعد محلول bien sûr باش يبان le fond de robe، وهنايا تقعد مطلوقه محلوله، يقعد l'espace، وال broche تاعها شدها، تبغي ديري تبغي ما ديريش، mais de préférence ديري. Voilà البنات، شوفوا لي هذا الموديل فيه les tailles من 44 حتى ل 50. هذا تاع الترك ماشي تاع دبي. اللي بغات حاجة وشافتها مع مدام بريستيج مرحبا بها، دير لنا un message sur la page ودير la commande تاعها، واللي بغات تجي مرحبا بها، ولا الى تقدري تعيطي لنا par téléphone، عيطي لنا ورانا نستقبلوا في le téléphone et Messenger، رانا في خدمتكم، مرحبا بكم. غادي نزيد ندوز لكم un autre modèle ونعاود نولي. قارعوا لي، دعموني، like، partage، les cœurs، وهاني مرحبا مرحبا بكم. quoi شعرها ليه؟ 282. هاي هاو شي كان 300. كاين، بارطاجونا ال live شيرات. صهيب صهيب، قلت لك انا غادي نخرج ما قديتش. لا، قعدي مع داك. شحال هادي ال privé؟ في ال privé ديري capture على الموديل، رسليه لها تعطيك le prix. عجبتني. البنات، بارطاجوا لنا ال live، live عليكم. La page تاعنا الزري راها هاد الايامات مكوانسيه، ولا connexion ولا ما راناش فاهمين، mais bon، les lives قلت لكم نخليهم enregistrés باش هكا اللي ما لحقتش تتفرجهم بعدا. راح لكم. C'est bon. شوفوا البنات هاد le modèle، très très beau modèle. شوفوا، simple، ton sur ton. شوفوا زعما راه غير تم. شوفوا les manches، formidable. ميرا كومي، ميرسي عمري، الله يحفظك. Les pyjamas disponibles؟ عندي les ensembles وعندي les pyjamas تاع الدار. Oui، ترك داتها لدبي، ترك داتها لدبي، c'est vrai. جيبي لنا les robes classiques حجاب تاع الخدمه. ايه لا، هذيك في الصيف اختي. عجبتني ماليها اللي تلبسيها، ماليها اللي تلبسيها لهم. راضيه، ايوا راضية ظرف، فهمتيني انت يا باينه. لا، même هما فهمونيش ولا تعرفي. صهيب صهيب، ما عندك وين تروحي اختي، قعدي. Trop belle، شكرا. واو، شكرا. كوك، خلي لي وحده 3D، شوفي لي un sabot يخرج معاها، راه كاين، قولي لنا برك la pointure. نعرفها. Les robes حجاب تاع خدمه، اللي يخليك. امثال هذوك نجيبهم لكم في الصيف، دروك جاي العيد وكاع نلهو الصوالح قيمه، فهمتي حبيبه؟ في الصيف كي نتبيد ما يكون عندي ما ندير، ما نجيب لكم شوية تاع صواري وشوية تاع خرجه ان شاء الله باذن الله. ودروك رانا في السلعة تاع القيمه. Bon البنات، اللي شافت الموديل وعجبها وخصها un modèle pareil، حاجة ton sur ton، classe تاع كل يوم، هذه دير تحبي ديريها تاع كل يوم، ديرها une capture وترسل لنا في الميسنجر ولا في la page. مرحبا بكم. غادي نروح نلبس لكم انا في موديل ونعاود نولي. قارعوا لي، ما تروحوش، دعموا اختكم ب les partages. جاري. صراحة روعة، الله يبارك، عندك ذوق شباب يرضي الجميع تقريبا. Merci beaucoup حبيبة. نقشتي live شحال بزاف. قش دراري وقتها. البنات، راه عندنا قش تاع les enfants. راه كاين، oui. اللي تحوس على القش تاع العيد تاع les enfants، راه كاين live تاعها راه enregistré، وغادي نعاود ندير لكم live علاش راه باقي لنا les tailles. ان شاء الله راه كاين les robes، les manteaux، les ensembles garçon fillette، les deux. الصفحه، دخلوا شوفوا الشيرات. ايوا. Toujours chauve-souris، الكاملات، المكمولات، العراضات، الو. ما شاء الله، des trucs vraiment شابين. Merci بوبو بوبو، ربي يحفظك. وانا هبلتيني، الله يهديك. دوغا دوغا صليتي، امين اجمعين. روعه، شكرا. قول لهم les détails كوك. Oui. الشيرات، هذه اجمل ملايه، معليش، هذه اجمل ملايه. شوفوا بنات les détails تاعها. هذه اختي تاعي اللي ديتها في رمضان، هذه هي ال motif. تاع رمضان، انا ما كنتش هم اللي موالفه تلبسيها في لا، اللي ديتها باش فوت بها رمضان طوطو، هذا ال motif. هكا presque. نهار وريتها في ال live، ما وقفتش عليها في كل. و le prix تاني شباب، voilà le prix شباب par rapport à la qualité، ma chérie. شوفوا البنات في لبستها، جاية مستورة تاع رمضان direct. البنات، هذا الموديل تاع la soie تاع رمضان، عريض وافي، ton sur ton simple كيما راكم تشوفوا. اللي عجبتها شي حاجة تتواصل معنا toujours، ونديرو لكم خدمة توصيل partout dans le monde و les 58 ولاية à domicile. غادي نلبس لكم انا في موديل ونعاود نولي. مرحبا بالجميع، قعدي معاكم. خبرينا بالسعر من فضلك، راني بعيده. تقدري ديري capture على الموديل، ترسليه لهم في ماسنجر، يجاوبوك، يعطوك le prix و même les tailles اللي راهم disponibles. وتكونفيرمي la commande. وا هذه هي، تكونفيرمي la commande. ولا طولوا عليك ولا رانا دايرين ثاني ال numéro تاعنا راه épinglé لتحت، عيطينا فيه. ما مشي طولوا، بصح زعما on sait jamais، الا كانت مقلقة ولا مسحقتها ولا عيط لنا. عليكم، بسم الله. كاين كيفها في ال rose، توريها، ترفديها زعما. شوفوا البنات، شوفوا هذا الموديل اختي، شوفوا les détails. Vous avez des ensembles pour fillettes 14 ans؟ عندي 12 ans حبيبه. تبغي تجي روحي قيسي لها. دورتيها شعرك حل، خطره هاك خطره هاك، تعرفي من بلاصة وهر العقد هادشي en face Palais d'Or. البنات، فيها العقيدات راكم تشوفوا فيهم. مساء الانوار، منورة الدنيا كلها، ربي يحفظكم. Combien ملايه تاع ال tigre au privé؟ يهبلوا، شكرا. هادي هبال، انا نبغي هاد style. مرحبا بيك شهره شهره حبيبه. Le prix في ال privé البنات. مرحبا حيا ليا صاي وما صايش، ماشي صاي. ما كاينش chauve-souris؟ في ال velours. غير في ال velours، non. كي تجي دايرة هاد التاريخ في الميسنجر، شفتي كوك؟ خلي لي وحده 3 دي يوسف، صاي قلعناها، صاي دسيناها، ما تخميش. راها emballée. Bon البنات، شوفوا لي هذا الموديل جاي simple، معمر غير هنا شويه، تاع مناسبة ثاني، تبغي كاع تروحي بها وما تقلعيهاش ثاني، parce que جاي صدرها معمر، جاية كي القفطان mais فيها التعمار هنا في الصدر، وجا التعمار غير في الكتاف شويه، mais كي تعمرها في الصدر تقدري تروحي بها المناسبة وتخليها ما تقلعيهاش même pas. Les manches تاعها جايين rythme، pas trop chargé، تحمر الوجه، جاية classe، présentable و même متقونه في خدمتها، جاية بزاف بزاف finition تاعها شابه. Donc هذه en velours، وال velours تاعها الاستيك وتلبس، جاية presque standard. هذه هي. غادي نولي بموديل واحد اخر، قعدوا معايا، طلعوا لنا ال live، دوك نجو. اليوم. شفتي لي؟ مبقاش بزوز تاع 3 جاي. عندنا، oui. راه كاين، oui كاين قش بزوز 3 ans، راه normalement disponible في كاع les modèles، les ميلايا standard ولا ب les tailles. Bon، chauve-souris يجو standard، يلبسوا كاع les tailles، والاخرين تاني ça va لباسين، mais كي تعطينا la taille تاعك نقولوا لك وينها فيهم اللي تلبسك، وراه كاين les tailles راهم disponibles. ولدي هذه هاوي. هذه بالحزام. واه معاه. هو What? هذوك نيشان. Non. Ah bon? Non. واه نعرف. خاطئ. اي تفضلي، تشوف شكون شريت. هذا موديل تاع عيد، هذا اللي ما شريتهاش العيد ما عادش تشوفي الموديل شباب عليها، غير كي هنا تلقي موديلات واحد اخرين، تلقي كيما كيفاه. لا، super belle، merci. خصني وحده simple ماشي chargée، cœur brisé. راني فوتهم simple، راني فوتهم في ال live، عاودي روحي شوفيهم. كي غادي نكمل ال live غادي نديرها enregistrer، شوفي على راحتك حبيبه، واللي تعجبك capture ورسليها لنا. شوفوا البنات les détails. واليوم ال live راه ثقيل بزاف، شفتي؟ شوفوا البنات، chargé في الصدر ومن تحت جاية simple كاع و chargé في يديها تاني، تعمرها جاي حلو شباب، شابين بزاف تاع عيد، وتغليها même من مور العيد تقعدي تلبسي فيها في الصيف، حاجة vraiment تحمر الوجه وتعمر العين، فهمتوا البنات؟ اللي بغات ملايه شابه تاع العيد و premier choix كتان ما تندميش عليه ويقعد لك وما يتحببش، وكتان premier choix ولا soie، مرحبا بها، من الخدمة متقونه ولا finition تاع التعمار راكم تشوفوا فيها. C'est bon خواتاتي، غادي نروح نعاود نبدل لكم، راني ن essayer de faire vite، غادي نروح نبدل لكم نوريكم حاجة واحدة اخرى، قارعوا لنا ما تروحوش. منال، شنو نوري لك حاجة بالخف؟ شيرا، غادي نلبس لكم دروك ملايه تعوض اجمل ملايه. وينهم؟ ايه البيج نسيتها هادي. شابه بزاف كيما انتي. المهم الطول كيفاه؟ الملايات يجو طوال الحبيبة تما. البنات هذا الموديل. هادي sans ceinture. لا، شوفي شيرات، عطوني رايكم. هذا ما يا دار الشيرات، هذا الموديل اجمل اجمل اجمل. كان عندنا صابويات يجوا معاه كملوا، باقي داخلنا في ال argent، باقي لنا les peintures. باقي حبه 40. لا، طلعت شويه. وريهم les détails، قولوا لنا les prix au privé حبيباتي. تاع بايا فيرزاتشي بقداه les prix au privé mes chéries؟. Quoique وريلي صابو يخرج معاها. دوك كي نكملوا ال live نلهولك، ماشي problème، قلت لك. دوك نرسل لك في الفايبر. رايي fort fort وانتي fort fort، شكرا ربي يحفظك. عندك باش تاع ولا 3 سنين؟ oui ma chérie. شيرات، les commentaires راهم يطلعوا تقال، الانترنت هي ثقيلة بزاف بزاف، les commentaires كاع ما مشي يطلعوا. سلام زينه، سلام الحبيبه. ما ديريش على les commentaires اللي تكريتيكي بزاف، اللي يقولوا انت هي ال top. ورانا في شعبان، اتمنى لك الصحة والعافيه، واللهم بلغنا رمضان لا فاقد ولا مفقودين ان شاء الله يا ربي، امين يا رب العالمين. لا اختي، انا والله ندير على المنتقدين. راكم تعرفوني، بالك في 3 ans ندير معكم les lives، شتوني بلي ما نديهاش كاع فيهم les critiques ولا الانتقادات partout، الله غالب. وحنا الكمال لله ثاني، ما كاش اللي كامل مكمول. الا فيا des défauts، ربي خلقني كيما هكا وهذه هي، متقبلتهم. وانتم ثاني ما تشوفونيش على اساس انسان راني نقدم لكم، شوفوا غير القش، عطوني رايكم في القش. نتمنى باش يقعد ال sujet تاعنا غير في هذا الموضوع والمحتوى، ومرحبا بكم خواتاتي. هذه هي، شوفوا البنات، نوريكم شوية لكم البنات. هذه فيها les tailles، بصح تقدروا تقولوا بلي standard، فيها 44، فيها 46، فيها 48 وفيها 50، بصح جاي standard. Déjà داروك اللي لابسه 44 تاعها، شوفوا قداها عريضه، donc 50 تاعها imaginez-vous شحال تلبس sûrement فوق 50. تما اللي تكون كاملة مكموله ما تلقاش les tailles تاعها اللي فيها les tailles. دروك راني نقول لكم، كاش وحده يعجبها الموديل وتسمع la taille، مرحبا بها، دير لنا capture، ترسل لنا في الميسنجر. Sinon البنات، هذا الموديل تاع الترك ماشي تاع دبي، للتوضيح. نبدلو نرجع عندكم. نديروه من 8:30 هكا قاري يكون كاين live، parce que نبلعو الحانوت، donc حنا ما نبلعوش حتى 9، بصح كي نديرو live نبلعو 8:30 هكا، entre 8:30 9 نبدو ال live. Live تاع الدراري راكم دايرين تاع. Voilà، enregistré. هذه عندها حزامها بيج ولا حزامها normal؟ Si beige. عبير، شتي هذيك الاخرى ال bleu اللي راها موراها؟ شي جوج. شوية هو 54 وقيلا la taille. غادي تلقي الفولاغ وتلقي معاه الحزام. راحت شي وصلت. انا بغيت مع صاحبتي العالية تعرفني. يعني واحد ما عرفت. بطيء. Noir وقيلا. دوك ندير noir. روحي تشوف. باش يكون. كيما تبغي كيكا، حنا كاع نديرو عليك. ايوا. شوفوا البنات، هذا الموديل فيه le dessus تاعه تحت، التحتاني تاعه جاي blanc، un fond de robe blanc، مش هكا؟ ربي يبارك اختي، تهبلي، شكرا فرح فرح، ربي يحفظك حبيبتي. شوفوا لي هذا الموديل ثاني الشيرات، شباب بزاف، تحفه. شوفوا les détails تاعه بال bleu. هذا ديري معاه un sabot bleu، عندنا les sabots bleus البنات يجوا معاها. هذا تاعه نيشان هذا ال sabot، شوفوا. Amoureuse de شيراز، يا برا amoureuse de شيراز، راكي هنا عمري؟ Bisous ليك و bisous شيراز حبيبتي، نموت عليك. روعه ما شاء الله، ساعدينا في السعر. مرحبا بحبيبتي، مرحبا، اللي نقدروا عليها نديروها مع خواتاتنا. قولي لنا السعر في بخير يا حبيبه. ربي يبارك، ربي يبارك فيكم ان شاء الله، ربي يوفقكم، امين يا رب العالمين. مانا الحبيبه، ربي يحفظك، امين. كنزه، الله يعطيك الخير حبيبتي ويفرحك. شوفوا les détails، شوفوا ال sabot هنا، هاد le bleu، genre vous le faites sortir. هاد ال bleu تخرجوه، ديري معاها foulard bleu électrique وديري معاها sabot bleu، يجي top. بصح شو على ال sac، ما تصمطيهاش، ال sac ديريه noir، تروحيش كلشي bleu bleu bleu. Couleur تاع الحضر، exactement، un beau cappuccino. روعه ما شاء الله، ساعدينا في السعر. ساعد خواتاتي، رواحوا ارواحوا، مرحبا. What 5 5%؟ يروح لهم. ما شاء الله، سلعه هبال، ربي يبارك، امين يا رب العالمين، شكرا جزيلا. Bon البنات، شفتوا les détails تاع هاد الملايه، غادي نبعد شوية باش تشوفوها portée. Bon انا oui، انا راها جايتني شوية صغيرة الشيرات parce que هذه la taille 54، انا normalement نلبس 58 في الملايه. شو ولا غير شوفوا لي les détails، ما عنديش la taille تاعها. كاين la taille تاعها 58، ما كانش la taille تاعي، donc je suis obligée باش نلبس لكم 54. بصح معليش، تلبس la taille صغيرة عليا. شوفوها غير كي دايره، شوفوها في الفصاله واللبسه، mais تاع وحده petite de taille عليا. البنات الزومات صغيرونات، هيا روحوا هاكو صوالحكم، كاين même les sabots تاعهم ومرحبا بالجميع. غادي نروح نبدل لكم الخوف، التليفون غادي يتفضي déchargé ونعاودو نولو vite. La taille تاع ملايه وين تحبس؟ Bon شوف souris يلبسوا حتى grande grande taille، زعما يلبسوا les tailles كبار بزاف parce que وافين. هنايا مور ناجح في بورصة كحل. ماشي parce que ما غاديش يبان لك تبدل parce que نفس الحيط، parce que نفس الحيط. شيرات، هذه غادي نكمل لكم بها ال live parce que ça y est معيت وراني مريضه. غادي نكمل لكم بها ال live ونروح نرقد. اجمل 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 ملايه بها بالفولاغ ديالها. انا هذا في ال foulard. ولا في ال rose. Parce que même انا حسبت بلي ما فيهاش. زيدي شوفي، كاين بورصة الثالثه، ما تحسيش يكون في الثالثة transparent هذا. مليونه. اللي فرح مرة غير. Je suis malade. Complètement malade. ما كانش. غادي نديرها هنا moi aussi avec lui. روح روح الشيخ. قال لك خرجي برا ورينا البوسه من برا. ياه، باش يخونوا لي تليفوني شيات. الشعب راه باغي naviguer قفة رمضان، تليفون رمضان. هيا نعطيهم l'occasion. Oui. Give it to me. ايوه والله خالي direct. الله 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 الله. هادي ما ندي وحده رمضان. شيرات، la classe، la classe de chez la classe. شيرات برستيج والحقره عندكم، حنا ما نحقروش، حنا غير تنديرو الخير ونبغيو الخير للناس. خواتي الطرق، شوفوا لي هذا الموديل غادي نبلع به ال live، هو اللي غادي نكمل به ال live. موديل تاع دبي، هذه ملايه plutôt واه هذه ملايه تاع دبي ماشي تاع ترك. اللي تشوفوا فيها خمارها هي تاع دبي. غادي نقدم عندكم تشوفوا les détails الاولى. غادي ندور تشوفوا بلي فيها ثاني، فيها تحت، شوفوا جاية هميه بالبزاف. وري لهم بلي هذاك. الموديل الشيرات جميل جميل. شوفوا les détails. عطونا رايكم، انطقوا تبراد، يقولوا حاجه، ماكو ساكتين. شوفوا البنات يديها اجمل اجمل يدين، كنتشوفوا شوفوا الفولاغ تاعها ثاني. اللي تبغي ديري معاها un foulard rose poudre ثاني c'est faisable، تقدري ديري. بصح هي بغيتي ديري معاها ثاني تاعها راه assorti مع هذاك le volant. شوفوا les détails، خدمة متقونه، حاجة premier choix، j'ai promis كسلوها ما شاء الله تهبل. شكرا حبيباتي. شوفوا نقلع الخيمة تاعها. OK، شوفوا البنات فيها هاد ال volant بلا موسلين. شوفوا منا جاي قصير ومنا جاي طويل شوية. ديني كاع. Oui ça va. هذه هي، واو top ما شاء الله، j'adore. شكرا ما شاء الله، رانا حالين فمنا شعري كلشي قلناه عجب. سلمك، واو شكرا هايلة شكرا. Bon البنات، وصلنا لنهاية تاع ال live. مازال عندنا des modèles تاع الملايه كاع top وكاع شابين وكاع ما شاء الله. شوالا عيينا شويه، باغي نحبسو، باغي ندي une pause مع راني مريضه، فيا la grippe، فيا les angines، فيا pharyngite، فيا كلشي. malgré tout راني واقفة معاكم وراني نوريكم في les modèles، راني عيانه بزاف. sinon البنات غادي نولي لكم في live واحد اخر تاع الميلان، نوريكم les modèles اللي مازال ما وريناهمكمش، شابين و top وهايلين، وتبغوا تعيدوا بهم، تبغوا تصيفوا بهم، تبغوا تدسوهم، تبغوا تفوتوا بهم رمضان au choix. اللي عجبتها كاش حاجة عندنا la Prestige، une capture ترسلنا في الميسنجر. مرحبا بكم كاع خواتاتي في الله، نبغيكم، نموت عليكم. حانوتكم، l'adresse تاعنا راها باينه، وهران العقيد en face Palais d'Or. sinon التواصل في الميسنجر ولا في ال numéro تاعنا. مرحبا بالجميع، خليت لكم الخير، bonne soirée et bye bye.